هنا الفول، البيضنجان، القرنون. اللي حاب يعرف الفرق بين حاجة biologique وحاجه ماهيش biologique، شوفوا الحاجة اللي تجي من الجزائر. مثلا شوف القرنون، القرنون ماهوش قد بعضاه. شوفوا مثلا ال betterave، تهز مثلا هكا كمشه، شوف حبه ما تشبه لختها، كل شيء صغير. الزروديه حبه ما تشبه لختها. شوفوا في الكبار، في الصغر. هذا هو النبات البيولوجي تاع الصح. شوفوا التشينه الجزائريه، حبه كبيره، حبه مقوسه، حبه مدوره، حبه مدايره. شوفوا السفرجل، حبه ما تشبه لختها. كنت تروح لجهة مثلا الخضرة تاع الكاليفورني، شوفوا التفاح تقول خارج من usine، شوف تقول خارج من usine، حبه كيف بعضها، كل الحبات كيف بعضها. نرجعوا تاع الجزائر، شوفوا البطاطا الحلوة تاع الجزائر، كيف كيف، حبه ما تشبه لختها، حبه ما تشبه لختها. يعني برافو على الناس اللي يجيبوا فيه والناس اللي قاعدة تجيب في les produits تاع الجزائر لكندا. هذا l'ail، هذا يا.